شباب، قبل لا نبدأ اللعبة اريدكم تشتركون في قناة صديقي، وعندي لايك. قناة صديقي زيرو، شو اسمه، زيرو، عبود قيمر زيرو، كل شيء على ماينكرافت. هحط رابط قناته بالوصف واشتركوا فيها لان قناته جدا جميلة ويستحق. مثل ما وصلتوا حسن 20 مشترك، وصلوا، هو عبودي، وصلوا هم شو اسمه 20 مشترك مثل حسن يعني. فوصلوا يعني. شو هذا السيف انه اخذ من كيفه غلس. ايه، ما يعرف فكرة اللعبة، قصير فكرة ال server، هو كلها تعرفها، اكو ناس ما يعرفونها يعني. ما يعرفها يعني اقول لكم ما يعرفها، ما يعرفها ان اللعبة، ال server ما اعرف ايش بيه اللعبة. لعبة ايه، لازم تاخذ صناديق زين اللي تشوفون هسه تاخذهن، ويعني هو شلون PvP بس لا مختلف. يعني تمشي هنا تجي ويعني يمك جزيرات وبيهم ولد، لازم تروح عليهم وتقتلهم، تتعارك، يعني عندك بوكسيات تعرفون. ايه، اول بجامة راحت غلس، توني اخذت بجامة. ايه، انتوا تعرفون اصدقائي يعني، بس شو اسمه حسن تعرفوه، حقول لكم اياهم كلهم. شو اسمه، حسن وهذا محمد قيمز كينج وعبود قيمر وها هي يعني. ما فكرتوا بواحد قديم اسمه وولف؟ ما تذكرتوا؟ الله عليكم ما تذكرتوا؟ صديق القرايب المفضل، ما تذكرتوا؟ ما تذكرتوا؟ طيب ستقولي وينه؟ ألا ستقولي وينه؟ إيه سأقول لكم، بس خليك اقتل هذا. يعني حنظل صافنين؟ وي طن طن اركض طن طن، اسف الله يطيح حظك. لا لا شباب ما خسرت انا، مستحيل اخسر، انا فزت بطل، انا بطل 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 ماي طن. شنو بطل ماي؟ دخلني هنا ما اقدر. زين دخلني هنا ما اقدر. زين دخلني هنا كفعت لي تحت. اي وولف شباب، وولف هو بغير يعني بغير منطقة، مو بمنطقتنا، فلذلك اني حروح له بالعيد، ترى بالعيد يعني اروح له ونصور فيديو، وهو حيسوي قناة، يمكن يسوي قناة، اريد يسوي قناة حتى اوصله مشتركين. هاي وي تعالي تعالي، اسمه طعلابي، بس خلي تروح على الكتابة البرتقالية. دي دي باي، ما اريد هذه. ايه جيب، حلو حلو، جابوا عليك. شلون صار لنا؟ خذ هذا diamond حلو، اثنين من هذه، arrows ما شو الصحولة، شو تسمي سمي على قولتكم، شو تسمي سمي. جيب ال axe حجر هيك هنا، جيب بلوكات، جيب اكل. ايه هسه احنا مجازين، ايه جاهزين. خلينا نروح لهذا الصندوق العاوي. جيب شنو هاي، افتح iron، iron شنو، iron. بس خلينا نصلح الحذاء. ايه ما عندي بلوك، ما عندي بلوك عشان قزم، ما عندي خشب. ايه هذا خشب. يلا بالحلو هذا اقوى شي، هو هذا مو اقوى شي كذا، اكيد السيف ال diamond اقوى. هذا يعني هم قوي، بالعكس السيف ال iron هم قوي، بس ال diamond طبعا اقوى، ال diamond ملكهم. منو ما اخذ الصندوق؟ انا بدي اقول نسيت. اليوم نلعب يعني 3 جيمات او كم game، هذاك ال game ما ينحسب لان كنت ما مركز، فهاي المرة حركز ولا احكي كلمة، وذاك معلق فوق. يلا 1 2 3. خرب اهلك. اوه هذا صديقي، تعال. هلا هلا هلا، هذا سويت وياه team. هلا هلا، شلونك؟ شو اسمه؟ اعرف انا من اسمه، باع خشمي طنطر. يلا تعال تعال خلينا نلعب. لا مو هذا بي 0، هذا بي 9. ملب. وين راح؟ دخل هذا. دخلت لك صديقي، وينك؟ صديقي هذا. اوه ايش قد تكره هذا ال game، بس ما طول صديقي يمي ما اكره. طرططا طرططا. اني بعض كنت اسمه عني مالي اني. منو يجي؟ منو عربي؟ Hello حبيبي، hello. شباب اللي يريد يلعب وياي اسمي نسيت. اسمي شو اسمه؟ هذا هنا اسمي يوتيوب مورو 3D، شخطة مورو 3D، يعني لا حد ينسى. تدرون ليش كتبت يوتيوب؟ حتى يشتركون بقناتي. أنا مشهور، عندي مليون مشترك، وأنا اكو واحد يوصل هيك 35 مشترك. شباب دعموا دعموا، خلنا نوصل شوية يعني مشتركين، نظل على 35، صار لنا هواي. هو خلص رمضان، بعد يوم ما يومين يخلص، ينتهوا مستقبل. ياتا هلا، ايش بيه هذا؟ تعال تعال شباب، شوي عندي lag، لا جوز ما عندي lag والله ما عندي lag. هو صور، لا حمامات طبة مرض. حمامات ليش طلع لي؟ عافني وحيد، الله يطيح حظك. يمكن امه صاحته تعال تعال، جرت مني ذونه، تعال حيوان السمطراجي. خربنا خربنا. ايه الحمد لله. او شنو؟ غلس. تنيني بس لا تهبني بو، الله يطيح حظك. هلا اليكس النوبة، هسه اجيك بالنهار طن، هسه اجيك بال عندي حذاء مو؟ لا حرامات حستخدمه، مو مشكلة. تعالي لي يلا فاندام، تعال تعال، جيتك جيتك. مسوي طريق وهاي او شنو؟ ومن جوبته؟ ما يهم، انا عندي اقوى من عندك. تعال كم عاد ابوك، ترى عندي عطارة لوجك. شنو؟ طرزان عندي bow، خل اخوفها بال bow شوية. هاي حكيتي انزين، ايش قد حيب افلت من بنيه، مو مشكلة. خل اسوي هيك حتى لا تصعد. خلص الصندوق بسرعة، ما بي شي عبالي بي اسم. درقين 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 درقين. الضاحكين علي. بيز، واحد اسمه بيز. بيز هلا بالحذاء، هلا تعال، احلى حذاء لوجهك. والله لزقت فيه، جوز جتني معود اطفر. ايش قد افلت من بنية، بس هسه ارجع لها والله. بس لو عندي شو اسمه السهم، يعني لو عندي سهم جوني بالوقت. تعالي لي تعالي، تلحقين وراي. هاي تعال تعال تعال، قامت تبكي. تعال تعال، غير ما احبك شي كان. تعال تعال تعال، والله ما احبك. ايش فيك؟ كنا عاد بالحلم. واحد اسمه فيند فيند مين فيند مين. فتحت صندوق. لا ما اقدر اضرب سهم، ما اعرف ليش. لا جيت اوقع، حسب روحي اساسا اني دا افتح صندوق. خرب انها تعبتني، الله يطيح حظك. يلا جيت من هاي الصفحة. عبالي ما تريد اني فاوند. شو اختفت؟ ما جيت. والله تعبتني هسه، لا توقف. الله يطيح حظك، انت تخافين من عندي وانا عندي شي. هو شايل بلوكات وهو والله مو جباني. اوف والله تعبتني شباب. حنشق بالنص، حنشق بالنص. يلا بسرعة، ما حيخلص وقت بالتل. تعاي قد اكره هذول اللي هيك يسوون جواني مدوج. استراتيجية، خلي اجي هنا، اصعد هنا هنا هنا. وي حسوي روحي حسب افتح crafting. وهاي والله شو اسمه. خلينا نشوف ايش هسه. عبالي انا اللي قلت لك crafting. طن وي بالراس ضبط. طن. لا من جد بس بخلي اكل. ما عندي شيء. والله ما عندي شيء. ايه لا بس تعال تعال. ايه تخبل تخبل بعد ازاي. تعاي اخ لزق.